عليكم خاوتي، خير وبربارة. يا الدولة يا الدولة، حنا مرض بالايبولا وما نامنوش كاع بالغولة. روحوا بعدونا يا قايد صالح يا بوتفليقة، يا اللي بعتوا بلادكم يا الخوانة. انتوما بعتوا بلادكم، انتوما مع تبيعوا بلادكم لفرنسا وتقولنا زعما استقلت البلاد كدايا. شغل تفاهمتوا مع فرنسا زعما الجزائر صح استقلت. فرنسا علاش جات للجزائر؟ باش تدي الغاز باطل، تدي البترول باطل، باش تدي حفايس باطل. راكم شايفين يا خاوتي. ودوكا فرنسا حنا نقولوا استقلنا من فرنسا، فرنسا راحت. فرنسا مازال في البيت ديالها، مازال دير الغاز ومازال دير البترول، ما كان حتى différence، مازال الاستعمار في بلادنا. à condition بكري حرب شغل باينة قباله، ودوكا حرب نفسية. هذا هو la différence خاوتي. هما البيوت تاعهم مازال كاين بلايص في الجزائر بنيان تاع فرنسا، فرنسا مازال تخلص عليهم متزاير يا خو. c'est bon ما بقاش قد اللي فات. والله يرحم الشهداء، والشهداء قلال، والشهداء la plupart ماتوا، بقاو غير الحركة. انتوما la plupart ولاد فرنسا، وحنا شعب الجزائري عيا منكم. c'est bon ما نامنوكمش parce que نعرفوكم بلي ماشي رجال. السلام عليكم والله يرحم الرجال.